السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلتنا عدة رسائل من متابعي الفيديو السابق حول الفائدة الطبية لشجرة البطم. كما نعلم جميعنا أن البطم هو معروف بشجرة الذرو في المغرب العربي، هو نفسه البطم أو الذرو، فهي فصيلة واحدة. لكل جزء من هذه الشجرة خاصية في العلاج كانت تستخدم في القدم وإلى يومنا هذا. إذا تطرقنا إلى أوراق شجرة البطم مثلا، فإذا مضغت الأوراق فهي علاج للثة، لالتهاب اللثة وعسر الهضم. أما إذا جففت وسحقت فهي دواء لداء الثعلبة. وكان رمادها يستخدم في القدم لعلاج الجروح. إذا تطرقنا لصمغ شجرة البطم فهو ينفع في علاج الحساسية، كل أنواع الحساسية الجلد والقرحة المعدية، وإذا مضغ الصمغ فهو يقوي الهضم ويشفي الجروح الباطنة. أما عن أهم جزء في هذه الحلقة وهو زيت ثمار البطم الذي يستخرج من الثمار الموسمية أو ما يسمى بزيت الذرو. وتستطيعون أن تجدوا معلومات أكثر عن فوائد زيت الذرو. فهو يتكون من نسبة عالية من الأحماض الدسمة الغير مشبعة بنسبة 75% تقريبا، مما يجعله أكثر الزيوت فائدة في دحر الكوليسترول في الدم. يستعمل لاحتقان الأوردة والأوعية اللمفاوية، ويساعد في علاج المفاصل ولسع الحشرات بالدلك. ويستعمل كما يقال في المشرق العربي للدوالي أسفل الساقين. أما أنا شخصيا فقد استخدمت زيت الذرو للسعال الموسمي والسعال الحاد جدا. كنت أخذ كوبا من الماء الدافئ مع ملعقة صغيرة من زيت الذرو وأشربها على الريق، وشفيت بالحمد لله. وهو دواء لداء الربو أيضا، ويستخدم كمرهم لحروق الشمس ولآثار الحروق الجلدية. أما عن لحاء شجرة الذرو فإذا دق وخلط مع شيء مائع كبياض البيض فهو علاج للأماكن الورمة. يقال أن ثمارها مع الخل مسكن للسعات الحشرات أكثر من أي مادة تشترى من الصيدليات. لا نريد أن نطول عليكم الفيديو أكثر. نتمنى أن نكون قد جاوبنا على أغلب أسئلة المتابعين، وبهذا نكون قد اختصرنا لكم فوائد هذه الشجرة العظيمة. فنرجو إذا فادتكم المعلومات أن تشاركوها لتعم الفائدة وتتابعونا كي يصلك كل جديد. في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديوهات جديدة إن شاء الله.